الدارس للقصيدة الشعبية في هذه المنطقة يجد أن الشعراء لهم تقاليد فنية توارثها أبا عن جد، وبالتالي فبنية القصيدة الشعبية تتميز بشكل متميز تؤطره لغة تكاد أن تكون لغة قوية، أيضا من خلال الصور التشبيهات المعقدة التي تنبني عليها القصيدة. الشعر هذا موهبة كما جميع المواهب اللي يعطيها الله للإنسان. كل إنسان في الحياة إلا وله تأهيل، يعني خلق له. مثلا واحد عنده موهبة تاع الرسم، واحد عنده موهبة تاع النقش، واحد عنده موهبة تاع الصوت مثلا نقولوا تاع تلاوة القرآن وما شابه ذلك من هذه الأمور، واحد عنده موهبة تاع الشعر. أول حاجة باش يصبح الشاعر شاعر تكون عنده الموهبة هذه يعني عطية من الله، وما كان عطاء ربك محظورا. ثاني حاجة لابد له من يحفظ، إذا كان بغى يصبح شاعر يحفظ قصائد أو على الأقل بيات الناس اللي هما شعراء كبار، ويهتم بالشعراء الكبار ما يهتمش بالصغار على خاطر ربما ما عندهمش تجربة. عندما يبدأ يحفظ ويتعلق بالشعر يصبح هو لعبيه، يبدأ ينظم بقدر ما يكون الاحتكاك نتاعو بالشعراء الكبار، بقدر ما تزيد الخبرة نتاعو تتوسع. يجب أن تعد هذه النصوص مرجعية ثقافية وسياسية للمجتمع في هذه المنطقة، ذلك أن كثير من الأمور وكثير من المعالم نستطيع أن نستخرجها من هذه النصوص. وأعود وأقول إن الشيخ أحمد يمكن أن يكون ورقة أنثروبولوجية. إن بشاعة ما اقترفه المستعمرون بمناجم القنادسة تذكر الشيخ أحمد بتلك الحادثة التي وقعت له مع أحد المسؤولين بالمناجم وكان يدعى رغاي، فما كان من الشاعر الشيخ أحمد إلا أن يهجوه في قصيدة طويلة كانت تعكس إحساسه باليأس من معاملات هذا المستعمر. شكيت لك يا رب الواحد، يا الحي اللي ما تغفل بيك نرسل كورة مفيد، والرتانية تنزل بالسواع تنقص وتزيد، تلحق الرافة وتشعل، سابتو راقد على الفراش ما شبر عنها يتحول، والمرأة قالت واش من طباب نسول يا الحي الداري بالغيب، شكيت لك يا مول القدرة كل شي في يدك راه قريب، ساد في الرافاية بجمرة تحرقوا باش يحد العيب ما يظهر في الصحراء، في ليلة الاثنين ذا جمع الصالحين واللي النوبة يعين اللي يضمني، أنا حالي ضعيف ما في دي سكين وهرب الناس الكمال باش يعينوني، الرافا يا سيدي جاني مكلف أسيدي كل يوم يزعف، اللي بدا يجري على المصاغف تغي من صحته متين لما العيب ما تصرف ربي ما كان له معين، جاني يمشي على التوالي أسيدي ما خفاك حالي، تلوحوا في بير خالي باش يجرب السالكين، اشرب قرعة وجا مسالي يحسب الناس غافلين، الله معمر المدافع يستنوه لين يهجع باش يضربوه ضرب قاطع، جعبات رصاص ورزين مشى للدرجة مدرع قرضوه اللي محزمين، حاكم الأحكام قاعد يحكم في المكسوب، وهذا المكسوب شارك الله في علمه، هذا المكسوب جاب له ربي مجلوب، هذا المجعوب صح قذك الدرمو، هذا المجعوب مهجع ما قال يتوب، وهذا المجعوب يلا تكفي همه، عينوني اياه للدبارة للكافر لا تمنعوه، في جفور طرزقوا عمارة، في ذنوبات شوقروه، في ذنوبات يخبارو، بالله يطلمسوا بصارو، يبدا يمرد على ظفارو، مصايب ياسر تجيه النفضيله قدات نارو بيه سياد يصيلفوه، ناض البارود من جعابو الصق الكب في كعابو، مصايب ياسر تصيبو برباعيات زيلفوه، انا سيدي هربت عنده العار رميتو عليه، بالله نقطعو جريدو بسيوفا ماضيين يقدو، الكافر لا تشد بيدو، في النوبة طيروه، أهل النوبة فيه مدو باش الليلة يقرعوه، الكافر عدى عليا يا ربي ترزقوا خطية، العار على البية روحانية تفوز بيه، بنت السلطان حيمرية زوليخة قايمة تجيه، هذا تاليته يدير قصيدة تبلع عليه اللوطو، كان معاه كاتان خرج ترما قد له واقف هكا ومعاه واحد الرومية، خرجت ثانية بوليدها واقفة هكا وهو السودات عليه اللوطو، من نداو الشاليمو مشاو حلوا عليه غب الشاليمو.
أين يصنف هذا الشعر؟ هل هو شعر بداوة أو شعر تحضر؟ ذلك أن الشيخ أحمد يعيش حضارة، يعيش في مجتمع متمدن على الأقل، فهو عاش في مرحلة ما، مرحلة التي كان عاملا في مناجم جنوب الوهراني، وهذا مجتمع صناعي، إذن هو مجتمع حضاري. ثم هو يسكن الآن بمدينة بشار في مدينة كبيرة حوالي 150 ألف سكن. إلا أن إذا قرأنا هذا الشعر نجد أن معجم الشعري هو مجتمع بداوي، ذلك أننا عندما نتكلم مع الشاعر نجد له معجم، ولكن عندما نستمع أو نقرأ هذه القصائد نجد معجما ينهل من بداوة القول. ولهذا نجد أن كثير من النصوص الشعرية التي قالها هذا الشاعر تحتاج إلى من يفك شفراتها، وممكن ومن يستطيع أن يستخرج معاني بعض الكلمات أو ذات بعض الكلمات التي هي ضاربة جذورها في الأعماق. يتميز الشاعر كالرومي أحمد بقوة التصوير وبالقدرة على القبض على اللحظة الشعرية، لأن اللحظة الشعرية هي أهم ما يميز الإبداع بشكل عام، وأيضا الإبداع الشعري الشعبي. الشيخ أحمد عنده ميزة خاصة يعني في الذاتية، هو إنسان يحب اللي يقرب منه بالنسبة للشعراء، وإنسان متفتح رغم الكبار تاع السن تاعو، إنسان متفتح يبغي اللي يسأله ويواجب بكل صراحة، ويحب الناس باش تكون يعني يكثروا الشعراء لأنه يفتخر بالشعر. أغراض شعر الشيخ أحمد متنوعة ومختلفة. المعر هو الهجاء في الشعر الشعبي، وقد ارتبط عند الشاعر الشيخ أحمد بالمرات التي تذوق فيها التوم. هناك عادات عند شعراء المنطقة، فكلما أرادوا هجاء أكلوا ثوما. أما المدح والوطنيات فلم تخلو من إبداعه، فقد عبر من خلالها بصدق مشاعره تجاه دينه ووطنه. طلبت السلم في ولاد العربية، ياك حنا يا خوت ما كاين نقصان، نكعتوا كل من حليب الصابية، يرجع لكم طب راحة البدان، الرحمة في القلوب تنزل قوية، وشره من كان مظلوم وحيران، رايصنا مشهور يخدم بالنية وراه في السوق الكبير ما عنده حصيان. هذه الدنيا اليوم راها عارية، والضحك من كان غني بالحيوان، فاتت فيها أجيال كانت منسية وباقي تاريخها مسجل في الديوان. الشعر عند هؤلاء الشعراء تؤطره بحور، وهذه البحور تفوق 9 بحور، ويكتبون أشعارا وفق هذه البحور دون أن تتداخل هذه القصائد فيما بينها. وبالتالي فالدارس يستنتج أو يدرك أن الشعر الشعبي في هذه المنطقة مدرسة. والناس الأولين هم اللي داروا لها هذه الأوزان هذه. بالنسبة للشعر الشعبي هذا ونقول لهم يسموه الناس شعر ملحون، الأوزان تاعو سماعية، يعني المقياس تاعها هو الأذن، ماشي كما الشعر الفصيح مثلا البحور قال كذا كذا شبه كذا. الأولين دايرين مقاييس لا يحيد عنها أي إنسان أي شاعر، بحيث مثلا نقولوا الإنسان يخرج في القصيدة يعرفوا واش من بحر راح، قال هذا راه مثلا نقولوا في طير ودرجان، هذا راه في طور مدرج، هذا راه في تهيكيب، هذا راه في الماي، هذا راه في بونقطة، هذا راه في بوجناح. وهذه بين قوسين ماهيش موجودة كاملة في المناطق الأخرى عبر الوطن، لأننا مثلا حضرنا مهرجانات كثيرة وملتقيات مع العديد من الشعراء في الوطن، وربما كاين جوج بحور 3 اللي يعني حصيتها على حسب السمع، بينما المنطقة هنا غنية، هذا يعني بلا فخر. سألتك عن حرف الخاء، مسيرة به المعنى كالخاء وما ندعي بالنفخة وما نفاش كيف اللي شاخو، هذه كلمة مشخخة ومفروغة في الطبخ شامخة، الشاعر راه متورخة، هذا الحرف صعيب راه واعر تشماخو، وعندك اللي يغويك الرخاء، تبني في الصبخ المبخبخة، بني زياخة في الحدور وحيوط وصاخو، بنية مرخرخة وتواطيل طول زايخة، وتحد النفخة في اللي قواطها المساخو، اللي سيفو كالخا مشلخة باش يلاقي المشالخة، واللي برياخة يعوروا له تلتاخو، اللي ضاري بالمكافخة وعطاته الايام باطخة، شيخ شيخة في الشيوخ شيخ شيخو. هناك الشعر لزوم ما يلزم، وهو أقصد بذلك قصيدة التي تعرف بقصيدة الخاء والطاء.
حيث نجد أن الشاعر قد التزم فيها لزوم ما لا يلزم، حيث اعتمد على حركة راوي وعلى حرف قل ما تأتي عليه القافية وحرف خاء. وكان الشاعر في هذا الموقع في نوع من التحدي، ذلك أنه هناك من سأله أنه لا يستطيع إذا كان شاعر فحل عليه أن ينظم في حرف الخاء والطاء، فجاء القصيدة المعروفة حيث نجد أن كل حروف أو الكلمات أو ألفاظ هذه القصيدة أو المعجم الشعري لهذه القصيدة يعتمد على حرف الخاء دون أن يؤدي ذلك إلى تنافر أو عدم فصاحة. بسم الله بديت قولي به هدرة نشجع به أبطال راهم في الحياة، تكون راي الزين في الأرض الحرة وانتخبنا عليه في كل ولايات. اسمو عبد العزيز يا ناس الكبرى بوتفليقة نشكر مولا خصلات